السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، متتبعي قناة وصفحة أثاث ثقة. كما عودتكم أثاث ثقة دائما تجيب لكم جديد. اليوم جبنا لكم une chambre بزاف شابة مخدومة كامل ب le bois rouge. نخليكم مع الأخ سليم اللي راح يشرح لكم هاد la chambre. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. خوتنا واش راكم؟ ça va لاباس؟ toujours مع شكون؟ مع اثاث ثقة. خوتنا كيما راكم تشوفوا رانا متواجدين كالعادة بجوار مخبر تحليل الدم حي كركوبة القليعة ولاية تيبازا. رانا فاتحين 24 ساعة 24 ساعة، ورانا نستقبلوا مكالماتكم 24 ساعة على 24 ساعة وعلى مدار الأسبوع. خوتنا محبي غرف النوم الجميلة، اليوم جبنا لكم chambre بزاف شابة خوتنا، chambre عصرية مصنوعة كامل en bois rouge. خوتنا la chambre rayon في الموديل الجديد خوتنا كيما راكم تشوفوا فيها خدمة، يعني la chambre هذه موديل 2021 راهي متواجدة هنا بمحل اثاث ثقة. la chambre rayon تحت اسم rayon خوتنا كيما راكم تشوفوا فيها، الخدمة تاعها هايلة بزاف، فيها quatre portes coulissantes يعني اربع ابواب منزلقه. وشوفوا يعني شوفوا الباب كيفاش coulissé، يعني ouverture facile خوتنا، الراية تاعها ouverture facile، حاجة ما شاء الله تاع الترك خوتنا، فيها اربع ابواب منزلقه، حاجة ما شاء الله. l'encadrement تاعها كامل راهو en bois rouge، يعني خدمة ما شاء الله، خدمة solide. وعندكم هاد les deux portes خوتنا راهم جايين style V، المرآة تاعهم راهي جاية style V خوتنا بال noir كيما راكم تشوفوا. هنا راهي ب l'incision، قرب لهم خويا عبدو، هنا راهي ب l'incision خوتنا، يعني ما تخافوش اذا تجرحكم، يعني خدمة ما شاء الله. كي تشوفوا خوتنا l'incision عرفوا بلي المرآة راهي très bien solide، عرفوا بلي المرآة راهي très bien solide خوتنا. وشوفوا هذا ال motif هنايا، يعني خدمة قوة، خدمة ما شاء الله. زدنا درنا لكم مرآة في ال côté منا خوتنا، خدمة تاعها بزاف شابه. عندكم le haut تاعها من الفوق، le haut تاعها من الفوق خوتنا كيما راكم تشوفوا جاي عريض واسع وكبير خوتنا بهذاك التاج راكم تشوفوا فيه. وعندكم ال montant تاعها هنايا خوتنا كيما راكم تشوفوا، يعني كامل en bois rouge و la finition خوتنا. عند اثاث ثقة تشوفها وتسمعها باذن الله الرحمن الرحيم، خدمة ما شاء الله. اش رايك خويا عبدو؟ شابه ولا شابه؟ حاجة ما شاء الله. la garde-robe حتى الان مع الاول كانت تبان لي شابه، وكي زدت شرحتها لي زاد بانت لي شابه. بارك الله فيك خويا عبدو، اخ عبدو بارك الله فيك خويا، يعني ما خليت فينا والو. خوتنا كما قلنا لكم مصنوعة كامل en bois rouge، عندكم في اربع ابواب منزلقه، راني ناكد ونعاود خوتنا فيها اربع ابواب منزلقه، parce que هكذا تبان لك trois portes، هكذا تبان trois portes، يعني الابواب راهي متلاصقه جدا، لكن هي فيها اربع ابواب منزلقه. خوتنا ندخلوا للهيكل الداخلي تاع la chambre باذن الله. على الجهة اليمنى تاعكم، على الجهة اليمنى تاع المشاهدين كما راكم تشوفوا عندكم 3 étagères plus le bas، معناتها 4 étagères، يعني اربع دفات، 1 2 3 4. خوتنا les étagères راهم كبار وواسعين، راهم كبار خوتنا وواسعين، يعني يرفدوا لكم اكبر عدد ممكن من الملابس خوتنا. وشوفوا هنا ال poignée تاعها راهو en bois خوتنا كيما راكم تشوفوا، la finition من الداخل ومن برا خويا عبدو، خدمة ما شاء الله. نروحوا للجهة اليسرى تاع المشاهدين خوتنا، الجهة اليسرى تاعكم خوتنا كيما راكم تشوفوا كيما الجهة اليمنى، عندكم بسم الله عندكم 3 étagères plus le bas، يعني 4 étagères، يعني اربع دفات، 1 2 3 4، وهما كذلك راهم كبار عراض واسعين خوتنا، يرفدوا لكم اكبر عدد ممكن من الملابس والاشياء. خوتنا ندخلوا الان للب، ندخلوا الان للابواب الوسطى، ندخلوا للابواب الوسطى خوتنا. الجهة اليمنى تاع المشاهدين الوسطى خوتنا عندكم étagère بيضة كما راكم تشوفوا، طابق les étagères تاع كامل la garde-robe، وعندكم هنا espace pour la tringle. العرض 60 خوتنا، يعني على حساب المقاس تاع ال costume و les robes تاع النساء. خوتنا الجهة اليسرى تاع المشاهدين الوسطى كما راكم تشوفوا عندكم 3 étagères plus le bas خوتنا، معناتها 4 étagères، يعني اربع دفات، 1 2 3 4. الخدمة تاعهم بزاف شابه خوتنا. وعندكم هنا خوتنا كما راكم تشوفوا les séparations هنا، سواء في يعني في المقدمة ولا هنايا في ال derrière خوتنا راهم كامل en bois rouge كيما راكم تشوفوا، الخدمة تاعها finie، الخدمة تاعها ما شاء الله. الان خوتنا بعد ما شفتوا la garde-robe وين نروحوا خويا عبدو؟ نروحوا نشوفوا le lit خويا، نروحوا نشوفوا le lit تاع la chambre خوتنا على بركة الله. le lit تاع la chambre خوتنا بزاف كبير واسع وشباب كيما راكم تشوفوا. هنا خوتنا l'encadrement تاع le grand dossier راهو كامل en bois rouge، كامل en bois rouge خوتنا. الخدمة تاعو بزاف شابه، الخدمة تاعو هايلة بزاف. وهنا راهو capitonné، ال capitonnage تاعو بال anti-tache، اي tache غير ب lingette وتتنحى. بالعكس خوتنا لو كان نروحوا نشوفوا بسم الله. Le petit dossier خاوتنا نلقاوه مغاير جدا خاوتنا، نلقاوه مغاير، نلقاوه هنا حاجة ولا ميزة شابه بزاف خويا عبدو، وهي ال coffret في le petit dossier. وفرنا لكم ال coffret في le petit dossier خاوتنا كيما راكم تشوفوا، toujours encadrement en bois rouge. عندكم هنا بال anti-tache باللون البني اللي يطابق اللون تاع la chambre تاعنا خاوتنا، خدمة ما شاء الله. الان نروحوا la table de nuit خاوتنا، كيما راكم تشوفوا la table de nuit تاع la chambre راهي مخدومة بطريقة عصرية وبطريقة جميلة. عندكم قاعدة زجاجيه ب noir، وعندكم هنا tiroir برايه télescopique، ouverture facile، نقي من الداخل ومن برا، مسبوغ ونقي من الداخل ومن برا خوتنا. والان نروحوا ننتقلوا للقطعه الاخيرة في la chambre خوتنا، واللي هي la coiffeuse، خدمة تاعها بزاف شابه. ونروحوا مباشرة نشوفوا المرآة خوتنا. l'encadrement تاع المرآة راهو كامل en bois rouge، même التقسيم تاع المرآة مقسمة بطريقة جميلة وجميلة جدا. عندكم قاعدة زجاجيه ب noir طابق القاعدة تاع la table de nuit خوتنا، قاعدة زجاجيه ب noir، وعندكم فيها six tiroirs. وفرنا لكم six tiroirs في la coiffeuse خوتنا، برايه télescopique، ouverture facile خوتنا هنا بال flammé، يعني هاد les tiroirs راهم بال flammé، حاجة ما شاء الله. جبنا لكم حاجة جديدة خوتنا، جبنا لكم حاجة جديدة في la coiffeuse خوتنا، واللي هي هاد ال coffret خوتنا. هاد ال coffret وري لهم خويا عبدو، خدمة ما شاء الله خوتنا، كبير وواسع. يعني هنا تقدر تخبي المراة، تخبي la dame تاعك، تخبي الذهب تاعها، يعني باش ما يتبحرلاش ولا باش ما يجيش في بال السام ويشوف يعني ويمرق لها. خوتنا la chambre rayon السعر تاعها 15 مليون 800، 15 مليون 800 بالنقل ل 58 ولاية. انت ولا انتي اذا راك intéressé وحاب تحجز خويا، كاين ارقام راهم ظاهرين في الاطار الاحمر، ما عليك غير اتصل بينا ورانا في الخدمة 24 ساعة على 24 ساعة. ما بقى لي غير نقول لكم تهلاو في روحكم خويا عبدو، بارك الله فيك، سلام.